كل سنة وانت طيبين. انتم بي بي لا، 1 2 3 كل سنة انتم طيبون. طيبين. يلا 1 2 3 كل سنة انتم طيبين. يبقى الحمد لله. يلا يلا. صباح الخير، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. النهارده 7 يوم رمضان. احنا عندنا مشوار كده للبنك رايحين نخلصه، وقلت اخد فيديو بالمره. عايزه اقول لكم ان انا مشغوله جدا عشان تعب حسين وان انا لازم اكون بعد عنه ليلى وقت طويل عشان ما تخبطهوش في المناخير وكده. فانا مشغوله بليلى فمش عارفه اصور فيديوهات، فاهمين؟ بس الجو النهارده ساقع جدا، وفي الشمس الكدابه دي اللي هي بتقول انها شمس تدفي بس هي ما بتعملش اي حاجه. فاحنا المفروض رايحين المترو باص او المتروبوس. هما بيقولوا لنا متروبوس، احنا بنقول عليه مترو باص عادي. بس رايحين الطريق اهو. بس وهشوف هنعمل ايه في الصبح كده وهصوره لكم. قلت ايه زي ما قلت لكم بالمره. هيتا you can show yourself or you don't want. استنى. عايزه اوريكم اصلا بصوا، اصلا هي دي العمليه اللي كان عاملها. انتوا عارفين ان هو كان عنده عظمه كده في مناخيره، بس الحمد لله الدكاتره شالوها يعني، وعملوا له تعديل لشكل الانف يعني. نفسي اقعد اصور لكم واقول لكم وقت العمليه وحصل ايه، واصور لكم ايه اللي حصل، يعني اوريكم ايه اللي حصل. كنت مصوره بس طبعا مش عارفه اعمل اي حاجه، عايزه اقول لكم يعني. بس احنا طالعين دلوقتي على المترو بوس اهو، وليلى بتصبح عليكم اهي. اني تعالي يا اني. بس فهنكمل واصور لكم الباقي من الفيديو ان شاء الله. يلا، رمضان كريم وصباح الفل عليكم. بصوا الجو عامل ازاي، وفجأة بقت تنزل تلج. هو مش هيبان هنا بس فجأة بقت تنزل تلج. احنا خلصنا مشوار البنك الاول، للاسف في مشكلة في السيستم فهنروح بنك تاني. لان انا عندي مشكلة في الكارت بتاعي مش شغال، مش عارفة ليه. انا عايزة اوريكم التلج بس مش ظاهر، مش عارفة امسكه. بس هو ظاهر دلوقتي، هو بينزل في التلج يعني. احنا جينا محطة اسمها جهانجير. بصوا شايفين اهو بينزل اهو، شايفينه. هنروح بقى البنك تاني قدام شوية كده، والجو تلج تلج تلج. الحمد لله النهارده عاملة فطار من امبارح اتبقى، فمش هروح اعمل فطار، هروح اتدفى شوية. يلا بينا. بصوا الجو اشتد ازاي، شايفين المنظر بتاع التلج. قلت اخد لكم اللقطة. بصوا الجو، يا لهوي يا لهوي. حاجة الحقهم، بصوا الجمال يا اختي. يلا بينا اجري. للاسف ما عرفناش نروح اي حاجة. طلعنا كنا هنروح اماكن يعني وكده، نجيب حاجات، بس ما عرفناش نروح بسبب الجو كان صعب جدا. فاحنا مروحين البيت تاني دلوقتي. عايزه اقول لكم احنا ماشيين كده بمناسبه بقى الاتراك بتصوم ولا بتصومش. قلت انا بفرجكم كده على الشارع احكي لكم. الاتراك جزء كبير منهم ما بيصومش يعني. ممكن تلاقوا ماشيين في الشارع دلوقتي تلاقوا حد ماسك سجاير، حد بياكل حاجه. بصوا اصلا في الكافيهات هتلاقوا الناس قاعده بتاكل عادي. ليه السبب؟ لا معرفش، مش عارفه ليه السبب. بس الحمد لله يعني اللي ربنا رزقني بعيلة جوزي بتصوم بتصلي وكل حاجة. في اتراك للاسف كل الاسف ما بيصوموش يعني. بصوا هتلاقوا دلوقتي كده عمو اللي جاي، اللي بعديه ده هتلاقوا عمو اللي بعديه ماسك عادي سيجاره في ايده، ولكن احنا مثلا عندنا صيام او حاجه، فاهمين؟ اي بس كده. فده بالمناسبه يعني، عشان في ناس كتير بتسال بيصوم ولا لا. في بيصوم واكترهم ما بيصومش. بيصلوا، ممكن تلاقيهم اصلا ناس تقوية جدا وما فيش برضو صيام. مع الكونسيبت ده عندهم طاير، مش عارفه ليه. بس كده يعني. لا الجو كان صعب قوي. مش قادره اتكلم. بس هنشوف لو رحنا السوق هقول لكم، هصور لكم. ولو ما رحناش
وروحنا البيت في اخر الشارع هقول لكم برضو. دلوقتي الجو هدى شويه بس ايدينا اصلا متلجه خالص مش قادرين نمشي. يلا بينا. يعني دخلت السوبر ماركت عايزه اجيب حاجات للسحور ناقصاني. هجيب لبن لليلى. Parasını ödeyeceğiz önce. Parasını wait. عايزه اجيب لفه جلاش. Tamam ödeyeceğiz parasını kızım. اتاكد بس الاول انها مش بايظه عشان ساعات بتبقى فيها حاجات مخضره مش بنكون واخدين بالنا. عايزه اقول لكم ان هيجيلي جبنه رومي من مصر النهارده لان هنا مفيش في تركيا جبنه تركي. كانوا بيضحكوا علينا يقولوا لنا في جبنه تركي، مفيش لا جبنه تركي خالص، بيضحكوا علينا. وممكن اجيب ايه تاني؟ ممكن اعمل مثلا فين الرومي المدخن. ممكن اجيب واحده من دي احطها في جلاش مع الجبنه وكده. Today I will bring kashari from Egypt so I can put it. You want anything in goulash for yourself? In yufka? What we have inside food? Nothing, just white. Buy cheese. Which one you want? Okay. Oh. Where is? No. All this? Koy. Koy. هجيب دي حسين بيحبها مع الجلاش. Nerede kızım? اتاكد برضو ان كل حاجه مش بايظه. امسكي يا ليلى. Pipet nerede kızım? عايزه اجيب واحد لبن. Değil mi? Evet. عايزه اجيب فلفل اسود خلص من عندي. هجيب دي. بس كده خلاص. يلا بينا. دي حاجات رمضان، الكنافة الجاهزة والتمر هنا غالي جدا بس انا جبت من مصر الحمد لله. وبصوا الجلاش ده اللي انا كنت منزله صورته امبارح على الفيسبوك، هو ده بتحطوا ما بين كل طبقه وطبقه. بقى هقول لكم الخطوات. لبن وسكر، بتعملوا خلطه لبن وسكر وفانيليا وانا بحط قشطه، وبين كل طبقه وطبقه بتشربوه. بقى هقول لكم الخطوات هعملها لكم في يوم. ودي اسمها بصوا دي بتسقوها شربات اعتقد، حاجات كده جاهزه بتسقوها كلها شربات. تمام. ودي رواني وهذه الاشياء يعني. Tamam mı? Evet تمام. Hadi. Tamam. Otur. بس Otur. ممكن اجيب علبه زيتون كمان اخدها بحرص عشان ما تقعش. يلا بينا. بصوا كل دي بقى عروض في السوبر ماركت وحاجات كتير كده، ولكن ليس لدينا الوقت الكافي عشان اشوف الحاجات دي. ودي فراخ بقى يلا بينا. رجعنا البيت خلاص بعد الصراع دام ساعة مع الجو. هنطلع بقى اكمل لكم الفيديو فوق. بصوا الواحد كان طالع وردة مفتحة. بصوا المنظر، بصوا فين ده، بصوا المنظر والمبهدلين وحاجة زي الفل يعني. بس هخلص وارجع لكم تاني، هطلع يعني وارجع لكم تاني. روحت البيت وحضرت الفطار بتاع ليلى، يعني ما بتاكلش معانا خالص، متاخر كده بتحب تاكل بدري يعني. فعملت لها شوربه دي وهحط لها خضار سوتيه. احنا هنفطر مكرونه بشاميل باقيه من امبارح يعني، بس هي ما بتحبش البشاميل قوي فعملت لها السوتيه ده بالرز. هي بتحب البدله قوي بالشكل ده، وهتاكل كام تمرايه وبس كده. ما بحبش اكلها من بره خالص. ببعد عن اكل بره قدر المستطاع، فحتى لو انا هعمل اكل تاني فبحضر لها كده اكل سريع ليها. بس كده هما نايمين جوه ليلى وحسين، هصحي ليلى عشان تاكل الاكل بتاعها، وفي اخر الفيديو هوريكم الفطار بتاعنا وبس كده. والمسحراتي ده بيسلم عليكم، وبوجي وطمطم بتسلم عليكم، وفنانيس بيسلم عليكم.
يلا بينا، بسم الله. بس كده خلاص، ده الفطار اللي اتبقى من امبارح اللي قلت لكم عليه. دي شوربه اسمها ايزوجولين بالنعناع بقى والبرغل والحاجات دي، والبشاميل اللي اتبقى من امبارح. كل واحد خد القطعه بتاعته. وفي بطاطس هنا كروكيت والسلطه، والعيش اللي هو التركي البيضه ده، والتمر، بس كده. وانا كنت عامله حاجات كده بالجبنه مخبوزات، دي بقى بناخدها ممكن في السحور او حاجه زي كده. ان شاء الله يكون الفيديو عجبكم، عشان اقعد افطر بقى، الاذان بيأذن، واشوفكم فيديو جديد. يلا باي باي.